السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي، أهلا بكم. النهاردة جايبين لكم موبايل جديد من موبايلات هواوي. هواوي أصدرت في الفترة الأخيرة موبايلها الهواوي نوفا 8 اي. الجهاز ده لسه نازل جديد، والجهاز ده يعتبر لسه نازل في السوق النسخ الأولى من الجهاز والتجريبية. الجهاز ده يعتبر كويس جدا، بس فيه عيوب برضو هنذكرها لكم، هنذكر لكم مميزات الجهاز. بس برضو فيه عيب بسيط وهيبقى يعني هيأثر على ناس كتير، هو سعر الجهاز العالي. هنتكلم عن كل حاجة تخص الجهاز ده النهاردة. بس قبل أي حاجة ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. الجهاز بيجي علبة الجهاز بتتكون من الجهاز ومن شاحن من نوع التايب سي، طبعا شاحن سريع. طبعا برضو الجهاز بيجي معاه جراب شفاف عشان خاطر حماية الجهاز، وبيجي معاه كتيب استعلانات، وبيجي معاه دبوس معدني، وبيجي معاه سكرينة خفيفة كده بتبقى محطوطة على الجهاز من الشاشة. نيجي بقى لوزن الجهاز. الجهاز بيجي بوزن كويس جدا 190 جرام. الجهاز مقبول كوزن. الجهاز يكون مش تقيل معاك في ايدك، تقدر تشتغل على الجهاز لفترات طويلة. حجم الجهاز بيكون كبير معاك بحيث انك تقدر تشتغل على الجهاز لفترات طويلة، برضه فيديوهات او العاب او كل الكلام ده. الجهاز بيكون مريح معاك جدا، والجهاز كويس من ناحية الوزن. نيجي بقى لشاشة الجهاز. شاشة الجهاز بتيجي بنوع الاي بي اس، هي طبعا مش الاعلى في الفئة بتاعتها ولا في الفئة اللي الجهاز ده نازل فيها. طبعا بتدعم 60 هرتز فقط، ودي برضه حاجة مش كويسة في الشاشة دي بالذات. ان المفروض يكون الهرتز بتاعها اعلى من كده، لان في اجهزة من نوع الاي بي اس بتدعم هرتز اعلى من كده بكتير. طبعا الجهاز بيجي بشاشة حجمها 6.6 انش. حجم الشاشة كبير، تقدر تشتغل على الجهاز كفيديوهات او العاب برضه زي ما قلت لكم. حجم كبير. طبعا الكاميرا الامامية بتيجي على شكل ثقب مزدوج في الشاشة. شكلها جميل وشكلها ظريف برضه. ما بتأثرش كتير، أو شكلها برضه ما بيكونش كبير من حيث إن هو يأثر معاك في اللعب أو في تشغيل الفيديوهات. بالعكس شكلها لطيف في تصميم الشاشة. برضه ما تنساش تعمل لنا جميل كده وتعمل لنا شير برضه على فيديوهاتنا. تقدر تخش على القناة تتفرج على باقي الفيديوهات بالحب كده، ونقدر نكمل بيكم إن شاء الله. نيجي بقى لمواصفات الجهاز ده. الجهاز ده بيجي باندرويد 10 وبيقبل تحديث 11. طبعا هو المفروض كان ينزل ب 11، ده يكون اساسي ويقبل التحديث اللي بعد كده، بس ما اعرفش هو منزلها ب 10 ليه، بس مش مشكله، مش هتاثر معانا كتير. المعالج بتاعه بيكون سناب دراجون 662. برضه المعالج بتاعه مش القوي او حتى مش المتوسط في الفئه اللي هو نازل فيها، بالعكس المفروض كان يكون اعلى من كده. المعالج ما بيساعدكش كتير في الشغل الالعاب بالذات. هو بيديك العاب وتشتغل على الجهاز ما بيهنكش، بس ما بيديكش فريمات عاليه، ما بيديكش اداء قوي، ما بيكونش اداؤه عالي في اللعب لفترات طويله. المعالج ما بيسحبش من الاخر لتغذي على الجهاز لفترات طويله. نيجي بقى لمساحه التخزين بتاعت الجهاز. الجهاز نازل بنسخه واحده 128 جيجا مع 8 جيجا رام، طبعا كويسه ومقبوله برضو. برضو الجهاز بيدعم شبكتين اتصال، بيدعم بس 4G، كان المفروض يدعم ال 5G بس مش مشكله، هو ال 4G برضه مقبوله لان اصلا استخدامنا دلوقتي موافق 5G. طبعا الجهاز ما بيدعمش كارت ميموري لو انت عايز تزود المساحه، طبعا 128 جيجا كتيره برضه، ما انت عشان خاطر تزودها يعني خلص انت ال 128 جيجا وبعدين يبقى زودها. الجهاز بيدعم مخرج ال 3.5 مللي بتاع السماعات. طبعا الجهاز ما بيدعمش صوت الاستيريو. الجهاز بيجي باداء عالي في السماعات الخارجيه، الصوت بيكون عالي بس ما بيدعمش صوت الاستيريو، بيكون كده المقاومه الواضحه. ما تقدرش تستخدم السماعه الخارجيه فترات طويله في اللعب مثلا او في الفيديوهات، فتحتاج تشغل السماعه في الاذن، فبالتالي السماعه الخارجيه ما بتديكش اداء اعلى في الفئات بتاعته. اما بقى نتكلم عن الكاميرات. الكاميرا الاماميه بتيجي بثقب مزدوج، شكلها جميل وشكلها ظريف. بتبقى شكلها مقبول برضه في الشاشه. الكاميرا بتيجي بدقه 16 ميجا بكسل. طبعا الكاميرا الاماميه مش كبيره في الفئه السعريه اللي هو نازل فيها برضه. 16 ميجا تدينا تفاصيل واضحه تحت اضاءه النهار وتحت تصوير الاضاءه بتاع الانوار، لكن في تصوير الليل مفيش تفاصيل بتبقى واضحه، بتبقى تفاصيل واقعه كتير. ما بيستأسدش في التصوير من الاخر الكاميرا السيلفي. طبعا دي حاجه برضه ليها ضعف في الجهاز ده. بالنسبه للجهاز ده هو اصدار جديد، فالمفروض كان ان هم يحددوا او يحدثوا الكاميرا الاماميه بالذات. فبالعكس الكاميرا الاماميه نازله 16 ميجا فتعتبر صغيره برضه. اما بقى الكاميرا الخلفيه بتاعت الجهاز ده، بتيجي الكاميرا رباعيه على شكل دايره في ظهر الجهاز في النص، فبيبقوا بارزه عن ظهر الجهاز حاجات بسيطه. تحتاج برضه انك تستخدم الجراب بالامان عشان تحافظ على الجهاز. الكاميرا الخلفيه بتيجي الكاميرا الاساسيه بتاعتها ب 64 ميجا بكسل، بتصور ب 4K. طبعا ما بتديناش تفاصيل واضحه في 4K، تقدر تنزل الجوده بتاعتها انك تقدر تصور بحاجات اوضح من كده
2K وفي ال HD. طبعا الكاميرا الخلفية تدينا أداء مقبول في بداية النهار وتحت تصوير الإضاءة بتاعت العادية، لكن لو جيت تصور في الليل برضو الفلاش ما تستفادش كتير عشان خاطر دقة الكاميرا وما بتديلكش الأداء العالي بتاعت الكاميرا. تيجي الكاميرا تانية دي 8 ميجا بكسل ودي خاصة بتصوير الوايد، برضو تفاصيلها في النهار بتبقى كويسة لكن في الليل ما فيش تفاصيل واضحة فهذه بيسقط منها تفاصيل. الكاميرا المايكرو الكاميرا الثالثة بتكون بدقة 2 ميجا بكسل، طبعا الكاميرا قليلة برضو بحيث التصوير المايكرو ما بتديناش تفاصيل كويسة برضو حتى في النهار ولا في الليل. الكاميرا الرابعة بتيجي ب 2 ميجا بكسل ودي خاصة بتصوير البورتريه، طبعا هي برضو كاميرا كويسة بتعمل عزل كويس ما بتوقعش تفاصيل كتير في الصورة تحت تصوير النهار. طبعا في الليل هي كده كده أصلا بتسقط في الليل في الطبيعي، فبالتالي البورتريه أكيد هتسقط في الليل. نيجي بقى لبطارية الجهاز، وهي تعتبر المفاجأة في الجهاز ده. بطارية الجهاز بتيجي ب 4300 ملي أمبير، البطارية كبيرة طبعا مع شاحن من نوع التايب سي 66 واط. دي الحاجة المميزة والجهاز سعره عالي بسببها. الجهاز بيشحن بقوة 66 واط يعني في نص ساعة أو أقل من نص ساعة الجهاز بيتشحن. طبعا حجم البطارية مش كبير بس ما بيستنفذش بسرعة، ودي برضه ميزة في موبايلات هواوي، استنفاذ البطارية بيكون قليل واقتصادي برضه معاك، تقدر تشتغل على الجهاز ده فترات طويلة والبطارية تقدر تكمل معاك. طبعا اللعب على الجهاز في أي جهاز برضه بيستنفذ البطارية بحاجات محدودة كده يعني بمقادير محدودة. بطارية الشحن بتاعها بسعفها تقدر تشحن الموبايل في نص ساعة، دي حاجة سريعة جدا يعني، ودي الميزة اللي نازلة في الجهاز ده. نيجي بقى لعيوب الجهاز. عيوب الجهاز تعتبر حاجات اصلا في صنع الجهاز ده. كاميرا السيلفي اداء ضعيف نوعا ما بالنسبه للفئه بتاعته. طبعا الخلفيه برضه تعتبر مقبوله نوعا ما بس هي مش من العيوب، بس كان المفروض ان هي تتطور اكتر من كده. برضه الشاشه كنا بنأمل ان هي تدعم هرتز اكتر من كده، طبعا 120 اقل حاجه في نوع IPS. طبعا الشاشه بالذات ده ضعف في الجهاز مبيدينيش تفاصيل واضحة في الصور، بس المفروض إن هي بعد كده تتطور أعلى من كده. طبعا المعالج بتاع الجهاز ده يعتبر متواضع جدا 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 من حيث الاستخدام. في معالجات نازلة في الفئة دي جبار. طبعا الجهاز صنع جديد، نسخة جديدة نازلة من الفئة دي، كان المفروض المعالج بتاعها يتطور أكبر من كده بكتير، بس معرفناش إن هي هواوي ما طورتش المعالج بتاعها عليه. بالعكس المفروض يتطور لفئة أكبر من الأجهزة اللي نازلة في الفئة السعرية بتاعتها. الكاميرا برضه أدائها متواضع جدا بالنسبة للفئة بتاعتها، يعتبر الحاجة الوحيدة المميزة في الجهاز هي البطارية والشاحن. الشاحن بتاعها قوي جدا جدا. برضه صوت الاستيريو كنا المفروض ينزل فيها صوت الاستيريو أو على الأقل يضيف مايك للعزل بتاع الضوضاء، برضه ما ضافش مايك العزل. في حاجات كتير ناقصة الجهاز ده كانت المفروض تتطور بالنسبة إن هو نسخة جديدة لسه نازلة. الالوان اللي بينزل بيها الجهاز ده بينزل بازرق واسود وفضي، 3 الوان كويسين جدا برضه موجودين، والخامات بتاع صنع الجهاز اصلا تعتبر عاديه فبالتالي الالوان بتاعتها بتكون كويسه. اخر حاجه بقى معانا في الجهاز بتاع النهارده هو سعر الجهاز. سعر الجهاز بيكون 315 دولار تقريبا في السعر العالميه، وبينزل ب 5000 جنيه حوالي 5000 جنيه مصري. فبالتالي سعر الجهاز عالي بالنسبه للامكانيات المتواضعه اللي نازل بيها الجهاز. آخر حاجة ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد، واعمل نشر لأصحابك إن شاء الله ما يسلمك.